السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في وصفة جديدة من وصفات شيف في بيتي. اليوم بإذن الله كنقترح عليكم واحد القريصات بالخضار منوعين والطون كيجيو لذاذ ومقرمشين. كنتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم. يعني ساهلين، نقدروا نوجدوهم في اخر لحظة، كنوجدوهم ل... سواء كطبق مرافق للاطباق الرئيسية او نقدروا نوجدوهم بحال هكا نرفقوهم بواحد السلطة اللي هي منعشة مثلا، بحال هكا تكون عشيوه خفيفه. كنتمنى ان هذه الوصفه تنال اعجابكم، وندوز المقادير لطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه فهي غالبا كتكون عندنا في البيت، يعني ضروري هذا الخضر كتكون. انا هنا استعملت، يعني كتستعمل الخضر اللي متوفر عندك. انا استعملت هنا 2 القرعات صغار محكوكين في الحكاكه الغليظه. درت خيزوه وحده كبيره محكوكه على هذا الشكل. درت مزود واحد ديال الفلفله الحاره كتبقى اختياريه. درت حبه صغيره ديال الفلفل الاحمر الحلو، وحبه صغيره ايضا ديال الفلفل الاخضر الحلو. شديتهم قطعتهم على هذا الشكل طريفات صغار. درت شويه ديال بصله صغيره تقريبا قطعتها مكعبات صغيره. وعندي علبه ديال الطون، هي اختياريه، اللي بغى يدير الطون يديرو. بغيتو تزيدوا الفرماج كتقدروا تضيفوه. انا درت الطون هنا فتتو مزيان. عندي شويه ديال القزبر والمعنوس، وعندي بيضه. هادو هما المكونات. هنا عندي 5 المعالق كبار ديال الدقيق الفورس، 5 المعالق كبار. وبالنسبه للتوابل انا غادي نخدم بالخرقوم والتحميره، والخرقوم البلدي والتحميره والبزار والسكينجبير والملحه. صافي، اللي بغى يزيد شويه ديال الفرماج هنا وبغى يستغنى كاع على الطون يستغنى عليه. اللي بغى يدير الفرماج ديرو، بغيتي ديري كفته اولا شي حاجه غير هي هكا تبقى بالخضر هكا احسن. الا ممكن نستغناو على الطون ونديرو فرماج، اما تبقى بالخضر كتجي احسن. كتبقى اقتصاديه ولذيذه، يعني ماشي بالضروره اي وصفه نديرو فيها اللحم ونديرو فيها كفته ونديرو فيها هذا. صافي صافي كنوجدو الخضر، كنزيد عليهم الدقيق والتوابل. انا درت الكمون، نص معلقه الكمون، شويه ديال سكينجبير، خرقوم بلدي. غادي ندير الملحه حسب الذوق، معلقه صغيره تقريبا في هذا الخليط اللي عندي. وغادي نضيف التحميره معلقه صغيره. بغينا نديرو فرماج مثلث، الفرماج الاحمر محكوك، حتى هما كيجيو زوينين. المهم هذه هي الفكره، وانتم تقدروا تزيدوا الاضافات اللي بغيتو. غادي نضيف، نسيت ما ذكرتوش في المكونات، الخميره ديال الحلوه او البيكين باودر. ندير واحد نصف ساشي، يعني تقريبا واحد 4 غرام ديال الخميره. هاد الخميره مع الدقيق كتعاوننا ان الوصفه ما كتشربش الزيت بزاف. صافي، وغنجمعوا هاد المكونات. غادي نوريكم الخليط كيفاش كيكون. الا بان لكم الخليط انه ناشف غادي تزيدوا واحد البيضه، اولا تقدروا ديروا الماء في بلاصه البيضه. غادي ديروا شويه الماء تضيفوه باش يتجمع لكم الخليط. انا هنا هاد البيضه كافياني، حيت ما دايرهش واحد الكميه كثيره ديال الخضر. بالمناسبه هاد الكميه واخا ما كثرتش بزاف الخضر، هي كتعطي كميه لا باس بها، يعني تكفي حتى 5 الناس، 5 الاشخاص يعني. صافي، هاد الحشوه كتكون بهاد الكثافه، يعني بحال هكا. يعني نجمعوها في ايدينا، الا جمعناها في ايدينا كتجمع. غادي نوجد الزيت ونسخنو يكون سخون، يعني نديرو يسخن على حراره متوسطه. ومن يبان لي انه سخن غادي نحاول نحط فيه هذيك الكرات اللي عندي، سواء نديرهم باليد ديالي اولا نستعان بواحد المعلقه اولا 2 معالق كبار باش نحط هذوك الكريسات. كما كتشوفوا معايا فهي الوصفه سريعه، غير هي حاجه منين نبغيو نوجدوها كي نوجدوها نقليوها، ما نوجدوهاش ونخليوها واحد شويه لان غتطلق لينا شويه ديال الماء. نوجدوها ديك الساعه ونديروها. وبالنسبه للخضر انا قلت لكم ديروا النوع اللي بغيتو. البطاطا ما غنديروهاش مع هذه الوصفه، البطاطا ما كنديروهاش. فانا مصاوبه ليها الوصفه تاعتها بوحدها حتى هي بهذا الشكل. الا بغيتوها غادي تلقاوها بالاسم ديال البطاطس بينيه، حتى هي كتجي لذيذه. هذيك صوبتها بوحدها، وهذه بخضر منوعه. بغيت نقترح عليكم واحد الاقتراح، الى
مهم الا عجبكم هو انهم الا بغيتوا شي وصفات او الا شفتوا شي وصفات مثلا في الفيسبوك او الا عجبتكم شي وصفه وخفتوا من انكم تجربوها، ممكن انكم يعني تكتبوها لي في التعاليق ونجربها ونحطها لكم. اولا اللي عندها شي وصفه انها يعني شي وصفه زوينه وكتصدق ليها وبغات تشاركها مع البنات تكتبها لي وانا غادي نصورها لهم ونقدمها في القناه. المهم هذا هو الشكل النهائي من بعد ما قليت الكريسات ديالي، كيجيو بحال هكا. نتوما تقدروا تزينوهم بالخس والخيار ولا طوماط سوريز باش يجيو المنظر ديالهم احسن، ترافقوهم بهم. هذا الشكل ديالهم من الداخل كما كتشوفوا، كيجيو مقرمشين من برا ورطبين من الداخل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها، وما تنساوش تخليو لي كومونتير وجيم، ونتلاقاو في وصفه جديده من وصفات شيف في بيتي.